السلام عليكم، اهلا وسهلا صحباتي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا كاملين مزيان وبخير وعلى خير، صحتكم مزيانه الحمد لله. فيديو جديد، نهار جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو ديال اليوم. بديت لكم الفيديو من الصباح من الفطور، حطيت اللي قسم الله كل نهار ورزقه، شوية ديال الزيت، الزيتون، فرماج، سلقت واحد البيضات وحطيت مليحة والكمون والكومير جابته بنتي الصباح. صافي درت لهم قهيوه، بغاو قهيوه درت لهم قهيوه. والقراشل كان عندي في الفريغو جبدتو décongelé صافي وحطيته، وكان هذا هو الفطور ديالي اليوم. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. واليوم السبت كنجمعوا على الفطور انا وبنياتي، وكانت معايا حتى اختي صغيرة، فطرنا مجموعين. صافي مشيت مباشرة باش نغسل المعينات. باش تعرفوا البنات انا دايرة واحد ال programme، كنقول نهار نصور لكم والنهار ما نصورش لكم باش ما نطلع لكمش في الراس، وباش الفيديو كنخليه كيطلع شي شوية على ما كيجي واحد اخر، فهمتوا؟ ايوا لو وصلتوا حتى لهنا البنات شجعوني وما تنساونيش عافاكم واحد ال like. ما حدكم دابا كتفرجوا في الفيديو، اختي ديري اختي واحد ال like دابا بركي على داك ال like وديري واحد التعليق، وشكرا لكم بزاف. وشكرا للبنات اللي كيقولوا لي اول مرة دخلنا للقناة، قناتك زوينة وكيشجعوني، الله يخطيكم. اليوم البنات فيديو خفيف ظريف، بارطاجيت معكم الفطور، غنغسل المعينات صافي، غندير غديوه، غنبارطاجي معكم واحد التحلية كتجي رائعة زوينة، وغادي نبارطاجي معكم واحد الخريجه البيم. خليكم معايا البنات، الفيديو ان شاء الله يكون زوين، واخا خفيف ظريف راه زوين. كيف كتشوفوا البنات راه المعينات غير قلالين، وليت كنتهنى كنغسل في الليل الماعن كنتهنى صافي، ما بقاش كندير اختي داك العكز، كنخلي الماعن ديال الليل حتى الصباح، كنوض على كوزينه مرونة صافي، وكما كنصدق عكزانه كيتجمعوا لي ديال الفطور مع ديال العشاء، كنبقى واقفة تما نهار وانا تنغسل في داك الماعن وظهري كيضرني صافي، مبقيتش نجمعهم عليا نهائيا. في الليل كان اختي كنخلي واحد نص ساعة ولا ربع ساعة، كندوز للدار واحد الجميعه خفيفة، يا اما شطابه ولا جفيف ولا اللي كان صافي، وكنقاد هكا الخدادي كنقادهم في واحد البليصه، ندير لبنياتي فين ينعسوا، ونخلي في نفس الوقت الدنيا نقية. المهم داكشي اللي يتقاد كنقادو في الليل، بالصباح كتصبح لي الدنيا نقية، وكنعرف انا شنو ندير في نهاري، ما كيكونش عليا داك التراكم ديال الحوايج، داك الطويان د الحوايج حتى هو شي بعض المرات كنطويه في الليل، شي بعض المرات في الصباح. المهم يا كنجبدهم من النشار كنطويهم داك الساعة باش ما نعكزش عليهم. شحال من حاجة كنظمها هكا في العشية، ملي كتنظم وقتك كتعطي غير واحد الساعة د المكانة ولا نص ساعة ولا شحال ما كان، كتعطي من وقتك هكا. من تقربي تنعسي كتقضي داك الشغيل الخفيف دغيا دغيا، كتخلي داك الشغل الكبير للصباح، يا اما السياق يا اما طياب يا اما داكشي كتخليه للصباح. والجمعة الخفيفة ديال الليل كتعاون بزاف الصراحة في الصباح. الا بغيتو داركم ديما تبقى نقية، ضروري البنات تبقاو تجمعوا بالليل، جمعوا بالليل، راه الجميع ديال الليل كيخلي الصباح تبقى الدار نقية. كيف كتشوفوا بعد ما غسلت المعينات دوزت على هاد ال potager كامل ب eau de javel صافي تنقى، رجعت داك الشبيكه لبلاصتها، القريعه ديال العطريه هنا تبان لكم واحد القريعه ما كايناش، تهرست ليا ديال الملحة، وحتى الزيته تهرست لي وحده وقيله فات لي قلتها لكم في واحد الفيديو. ان شاء الله حتى ندير شي تنظيم عاوتاني ديال الكوزينة جديد، نشري شي معينات هكا جدادين وندير شي تنظيم جديد ان شاء الله يا ربي. صافي رجعت الشبيكه معينات غير يستقطروا غير على ما ينشفوا من الماء صافي، ونرجعهم للبليصات ديالهم، وكنوقف داك الشبكة كيبقى لي ال potager خاوي، كتبان الدنيا نقية وما كتبانش الكوزينة مكركبه. صافي هنا بعد ما نقيت كلشي وقديته صافي، هنا راني درت طويجين. اختي بغات الطاجين، قالت لك انا بغيت الطاجين ديري لي الطاجين، قلت لها ماشي مشكل راه كلشي كاين، نديرو اختي الطاجين. كنديرو انا اصلا مرة في السيمانة، كنديرو ضروري مرة في السيمانة كندير الطاجين، كيعجبنا الطاجين هكا بالخضيره. صافي درت الدجاج مع البصيله والعطريه والزيت والثومه والربيع، درتو تقلى شي شوية، والخضيره حتى هي درت لها العطريه والربيع والثومه صافي، وستفتها هكايا في الطاجين. غندير شوية ديال البطاطا وشوية ديال الخيزو، هما اللي عندي، هذه الخضيره اللي عندي في الثلاجة درتها صافي البنات. وغادي نسد عليه يطيب. وغنمشي باش نوجد معكم التحلية اللي قلت لكم، كتجي زوينة رائعة البنات، جربوها وما غتندموش، كتجي واعرة. وقلت اختي نجبد داك الكويسات اللي شريت داك النهار فاش مشيت تقديت، خديت معكم داك الكويسات. راه المهم البنات اللي تفرجوا في الفيديو اللي قبل من هذا راه شافوهم، عجبوني الصراحة وتشهيت ندير فيهم التحلية. صافي قلت غنديرها اليوم نرافقها هكايا مع الغدا. هنا راني غسلتهم وغسلت حتى داك الصغيورين ديال التحلية، قلت الا بقات ليا شي حاجة في التحلية نديرها في دوك الصغار ما تضيعش. صافي هنا عندي 4 ديال بيمويات ديال اوريو، اي بيمو ممكن لكم ديروه، انا درت هنا اوريو كان عندي صافي ودرتو. حتى داك كوكيز ديال كينغ حتى هو كيجي واعر البنات، هذا كان كيعجبني اكثر من الاوريو، ولكن حتى اوريو كيجي زوين. صافي درتو في ال hachoir، راني زدت ال paquet الرابع، كنت درت غير 3 وليت زدت وحيده، ولكن غير 3 راه كافيين. هاد القياس اللي غنعطيكم دابا 3 راه كافيين، راه وحده بحال اللي غير زدتها شاطت ليا وصافي. صافي طحنت داك كي قلت لكم غير 3 ديروا نتوما، غير 3 ديال اوريو، طحنتهم في ال hachoir حتى ولاو هكايا غبرة شوية، ماشي بزاف ولكن شوية، المهم بقاو شوية مهرمشين وفي نفس الوقت ما يكونوش قاصحين. صافي كندير معلقه في كل كويس، عندي 6 ديال الكويسات، هاد العبار راه كيعمر هاد 6 الكويسات بالضبط. صافي وهنا غندوز غنخلي باش غندير الطبقة الثانية ديال بيمو ديال الاوريو، وغنمشي باش نصاوب الكريمة. كندير نص لتر ديال الحليب، وكندير 3 ديال المعالق ديال ال crème pâtissière، 3 ديال المعالق يكونوا عامرين بحال كتجيكم شوية ثقيلة، ما تجيكمش خفيفة وما تجمدش ليكم. صافي وجوج معالق ونص ديال السكر سنيده، وغادي ندي هادشي للبوطه نحركو مزيان. صافي ونديه للبوطه وانا كنحرك، ما كنحبسش من التحرك باش ما كيتحرقش ليا، حيتاش كريمة هذه راه دغيا غتحرقي الا غفلتو عليها. كنبقى نحرك ما كنحبسش من التحراك. وزدت عليها هنا دانون ديال الخوخ، جا فيها واحد المذاق زوين البنات، جا فيها بحال المذاق ديال la glace مع هذا المذاق ديال الخوخ. المهم فاش كندير شي بعض المرات كندير الخوخ، شي بعض المرات كندير ال fraise، عاوتاني ديال دانون ال fraise كيعطي واحد النكهة واحدة اخرى مبدله زوينة. وهذا عاوتاني le goût ديالو بوحديتو، كل واحد كيعطي le goût ديالو على حسب دانون اللي درتو. حتى بيرلي الا عندكم بيرلي حتى هو ديروه تيجي زوين. اي دانون عندكم في الثلاجة استعملوه في هاد الوصفة. انا كندير دانون لانني ما كنبغيش انا الصراحة داك ال crème pâtissière ما كتعجبنيش المذاق ديالها بزاف، فدانون كيبدل ليا داك المذاق نهائيا، داكشي علاش كنديرو. صافي درت الطبقة الثانية وغندير الطبقة الثالثة ديال الاوريو. راه هنا كانت اللقطة ما تصوراتش ليا، ما عرفتش علاش ما تصوراتش ليا، لقيتها ما مصوراش. راني زدت طبقه واحدة اخرى ديال الاوريو راه تبان لكم. والطبقة الثالثة وليت درت داك كريمة اللي بقات ليا، المهم راه كتجي حساب هي هذيك، جات حساب داك نص لتر جا نيشان مع 6 ديال الكويسات. ها نتوما يبان لكم راه خوات ليا الكاسرونه. صافي وهنايا زينو باش ما بغيتو. انا درت واحد نص ديال اوريو درتو في كل وحيده، ولا غير داكشي اللي تبقى لكم ديروا غير شي شوية هكا من الفوق راه كيجي زوين، ولا خطيطات ولا اللي بغيتو. المهم انا كان هذا هو التزيين ديالي. كتعجبهم بناتي التحلية، وانا براسي كتعجبني، واختي وراجلي كلشي كتعجبو الصراحة التحلية. صافي كنديرها مرة كيعجبني نديرها، داكشي علاش شريت لها هاد الكويسات، وشاريه لها حتى واحد الكويسات صغارين، هادو راه جايين شوية كبيبرين، شاري لها دوك الكويسات اللي كنت غسلت اللي وريتكم. صافي هنا حطيت الغديوه طويجين بعد ما طاب، ها هو كيفاش جا الصراحة بنين، ما شهيتكم البنات اللي كتوحم تسمح ليا. صافي قطعت شي شوية ديال الفقوس، انا كنشري داك الفقوس الصغيور كيصدق حلو زوين، ماشي بحال داك الفقوس الكبير كيصدق خايب، كيصدق بحال اللي مصوف من الداخل. المهم انا ما تيصدقليش هذاك اللي كنشريه، داك الفقوس الكبير ما كيصدقليش، انا كيصدق لي الفقوس الصغير. صافي حطيت شوية ديال العنيبات والشهديه، وهنايا حطيت داك التحليات باش منين نتغداو ناكلوهم. تا هما راه جاو زويونين البنات، يجربوهم على ضمانتي، جربوهم وردوا عليا واش غادي يعجبوكم ولا لا. صافي وحطينا خبيز اللي قسم الله. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وكانت هذه الغديوه ديالي بارطاجيتها معكم. صافي هنا راه كيتسناوني باش نحط لهم الغدا، وانا جلست كنصور في الكوزينة، قلت لهم ما تنصور على خاطري عاد نحط لكم الغدا. انا غادي نوريكم التحلية كيفاش كتجي من الداخل، كريميه وزوينه، كتجي عاقده وزوينه. المهم القياس اللي قلت لكم ديروه، ما ديروش قل ما ديروش كثر. شفتوا البنات كيفاش كتجي واعرة. صافي البنات من بعد ما تغدينا وسالينا وارتاحينا وجلسنا حتى العشية ومشينا لبيم. انا كنت جاية الصراحة غير على هاد الخبز ديال التوست، بغيت نديرو لبناتي هكا في ال lunch box، وجيت باش ناخذو. انت دايرين له 10 دراهم رخيص. وهاد البيتزا la pâte pizza complet داير لها 13 درهم، والعاديه دايرين لها 11 درهم. وهذا ديال البرجر دايرين له 10 دراهم. الخبز ديال البرجر فيه 4 ديال الحبات. ودايرين حتى التخفيض في هاد القرعة ديال القهوة، دايرين لها 25 درهم، قولي 26 درهم، وهذه 27، قولي 28 درهم فاصلة 90، 28 درهم زوينة. والصغيرة دايرين لها 15 درهم. حاولت نصور لكم هي داكشي اللي الاثمنه اللي صورت لكم، غير ديال داكشي اللي دايرين اللي ناقصين فيه، ما صورتش لكم الاثمنه ديال الشيء الاخر، راه خلاص باينة الاثمنه ديال الشيء الاخر راه هي. بغيت نوريكم البنات هاد المطيشه هادي داير لها 22 درهم، رخيصة وزوينه غزاله زوينة البنات. كلشي كاع الناس اللي مجربينها كيشكروها. حتى انا الصراحة خديتها واحد المرة عجباتني. المهم مطيشه الحك راكم عارفين دايرة كل واحد شحال كيبيعها، كاين اللي كيبيعها ب 560، كاين اللي كيبيعها ب 600، كل واحد شحال. المهم هذيك 22 درهم اقتصادية وزوينه كي قلت لكم. هاد الطيوصه البنات كنوريهم لكم دايرين لهم 10 دراهم، كلشي اللي بغيتو، الاشكال والانواع ديال الطيوس 10 دراهم. كاين هاد الشكيل هادو ديال lunch box اللي بغيتو ديروا لوليداتكم فيهم الماكلة، وكاينين هادو حتى هما 10 دراهم. كاينين الشبيكات ب10 دراهم، شبيكات الصراحة غير صغيورين. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا 10 دراهم. المهم هادشي كامل اللي كتشوفوه هنا راه دايرين فيه 10 دراهم. وخلاص راه باقيين لهم الادوات المدرسية. هاد القريعه حتى هي 10 دراهم، هذه راه مصورين فيها الزيت. وصافي هادشي اللي كاين عندهم الصراحة. هاد بيم هذا اللي حدانا ما فيهش شي حاجة، هادشي اللي كاين. كاين داكشي د 10 دراهم، وكاينين هاد الطباصل، كاين واحد دوك ديال الشميعات، وواحد الالعاب هادو راه ما شفتش ليهم الثمن. وكاينين هاد les rangements هادو حتى هما زوين هكا الملايات ولا. وشفت عندهم حتى واحد الزربيه، كانوا دايرين promotion في الزرابي. المهم انا شفت وحيده هنايا حتى هي صورتها لكم البنات. الحليب راه دايرين له 10 دراهم، ما كناخذوه في الحانوت كناخذوه ب 11 درهم. وهاد bain douche هذا حتى هو رخيص زوين 22 درهم. اسبيروكس دايرين له 22 درهم، كل مرة بشحال كيكون. المهم هاد المرة دايرين له 22. داك الزرق دايرين له 16 درهم. وبارطاجيت معكم هاد ال déodorant حتى هي رخيصة ديال بيم. وصافي البنات كان هذا هو الفيديو ديالي، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. بسلامه عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.